ليكم ولوليداتكم في هاد الايام ديال البرد، لابد وبدون شك كتعانيو من كثرة الكحة ومن البرودية ديال الصدر. ديروا بصلة حمراء مقطعة مزيان ونديرها في قرعة ديال الزاج، وندير عليها العسل، وندير عليها شوية ديال الزيت البلدية. نقولوا بصلة مثلا حمراء كبيرة، ونديروا عليها 3 المعالق ديال العسل، ونديروا عليها 3 المعالق ديال الزيت البلدية. غادي نسدو عليها في ديك الزاجة ونخليوها ل5 سوايع حتى ل6 ديال السوايع. داك الماء اللي كتطلق غادي نفلتريوه في شي قرعة أخرى ديال الزاج، وما تبقى من البصلة كنهزوه وكنعصروه مزيان على داك الماء اللي صفيناه، كنحركوه واحد شويه ونخليوه. ومن الليل الوليدات الصغار معلقه ونص صغيره، والناس الكبار معلقه كبيره. وان شاء الله تعالى لا الكحه الجافه او لا الكحه العامره كنديروا هاد السيرو هذا ونتبعوه واحد لمده واحد الاسبوع، وان شاء الله تعالى غادي يجيب الله الشفاء. ديروا نيتكم والله يطيب الصح. تحياتي.